بسم الله الرحمن الرحيم. سيدي راعي الحفل سمو الشيخ حمدان بن زايد آل نهيان ممثل الحاكم بالمنطقة الغربية، أصحاب السعادة، السادة الحضور، أيها الحفل الكريم، أسعد الله أوقاتكم جميعا وأهلا وسهلا بكم مع هذا المهرجان الذي تنظمه قبيلة لينبه، والذي يأتي في خضم احتفالات الدولة بعيدها الوطني 43. نلتقي بكم في يوم من أيام عز الإمارات. قبل 43 عاما بزغت شمس الاتحاد، وفي صبيحة 2 ديسمبر كنا مع الموعد مع قيام دولة الإمارات العربية المتحدة. هذا الصرح الذي شيد أركانه وأرسى قواعده المغفور له بإذن الله تعالى الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان طيب الله ثراه وإخوانه أعضاء المجلس الأعلى حكام الإمارات في ذلك الوقت. وها هو الركب يمضي والسفينة تبحر، ومسيرة الاتحاد تطفئ شعلتها 43 تحت القيادة الحكيمة والمظفرة لحضرة سيدي صاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان رئيس الدولة يحفظه الله. نعم، إنها حكاية وطن وفرحة شعب، والحال ذا اليوم ما هو مثل حال الأمس. خضرت صحر الوطن من بعد الأطعاسي، نورت مثل القمر في عتم ليل غرس، يا نورنا بك انماري نور الأشماسي. هذه يا سيدي قبيلة لينبه أتت لتشارك من خلال أفراح الإمارات، حالها كحال بقية قبائل هذا الوطن المعطاء. تقاطرت من كافة أنحاء هذه البلاد لتجدد عهد الولاء والطاعة لقائد هذا الوطن حضرة سيدي صاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان رئيس الدولة يحفظه الله. ومشاركة شعب الإمارات في هذا اليوم وهذا العيد الوطني الذي يطل علينا بنسخته 43. يوم الأمس يا سيدي كان يوما حافلا بعروض الخيالة والهجن، حيث امتطى أبناء قبيلة لينبه ظهور الخيل والهجن في استعراض جميل بمنطقة الوثبة. واليوم نلتقي هنا مع هذا الاحتفال والذي ينظمه أبناء الوطن أبناء لينبه، معبرين عن فرحتهم وسعادتهم الغامرة في يوم الاتحاد. البداية مع كلمة قبيلة لجنبه ويلقيها السيد ناصر عبد الله ناصر الجنيبي، فليتفضل مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سمو الشيخ حمدان بن زايد آل نهيان ممثل الحاكم في المنطقة الغربية. الإخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلادي سلمتي ونحن الفدا، وصوتي لصوتك رجع الصدى. تعيش الإمارات لي موطنا، فأنت الحياة وأنت المنى. في اليوم 2 ديسمبر تطل علينا هذه المناسبة الكريمة بذكراها العطرة، لنأخذ منها العبر والتسلح بالإيمان والأمن لمواصلة ما حققه مؤسس الاتحاد الأول وقائد وباني دولتنا الفتية المغفور له بإذن الله الشيخ زايد بن سلطان آل نهيان طيب الله ثراه. ونحمد الله العظيم الذي وهبنا من بعده رجالا يسيرون على خطاه، وصاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد حفظه الله ورعاه خير خلق لخير سلف. هنيئا لشعب حبه الله دائما، إذ اختار ربي سيدا جاء سيدا. فمرحبا سلطان شيخا مبجلا،
رئيس الإمارات العزيز الممجد، ومعه أخيه صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم، ونائبه في الحكم والمجد والعلا أبا راشدا في الكون اسما له صدى، طموح جسور ملهم متمرس، خبير له الإبداع أضحى مساعدا. وتسألني من في السباق له العلا؟ أقول لكم شيخ الشباب محمدا، هو الليث ابن الليث، والحلم وصفه، عرفته مقداما وشهما وغائدا. سلاما أبا خالد، عون خليفتي بقول وفعل لا يقاس له مدى. فهنيئا لنا بهؤلاء القادة، وهنيئا لوطن يقوده خليفة، وإخوانه حكام الإمارات، وإخوانه الحكام بالحلم والوفاء، لهم راية بيضاء نعم الأماجدا. إذا فاخرت كل الشعوب بمجدها، فإن الإمارات لها الفخر زائدا. ولا يغيب عنا في هذه المناسبة الكريمة أن نفخر بالإنجازات العظيمة التي تحققت في عهد الاتحاد، ويكفينا فخراً بأن الاتحاد نفسه إنجازاً لا مثيل له بين الشعوب، وأن ما تراه العين ونلمسه على أرض الواقع لهو أكبر من الوصف وأسمى من معاني الكلمات. فلغادتنا الدعاء بالتوفيق في قيادة المسيرة، ولشعب الإمارات التهاني بالاتحاد وبالإنجازات التي تحققت فيه، وبالحياة الحرة الكريمة. ولا يفوتنا نحن أبناء قبيلة لينيبي الأوفياء والمخلصين لكم دائما، وكما أقسمنا بالعهد والولاء لزايد، فها نحن نجدد العهد والولاء لخليفة. جنود البلاد وفتيانها، وهذه المياه وشطآنها، وكل الصحاري وشم الجبال، جميعا نرد نصد العدا، ونخصم للغايد أنا هنا رجالك نحن وأبناؤنا، ونخصم لخليفة أنا هنا رجالك نحن وأبناؤنا. بلادي سلمتي ونحن الفدا، وصوتي لصوتك رجع الصدى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الزنيبي ذروة المجد وصنامه، الزنيبي ذروة المجد وصنامه، صاش عزه وراس ماله احترامه. الزنيبي ولد يابر ضاب اصله، كل ما خاض الفخر يسمو مقام. الشاعر الكبير دكتور طلال الزنيبي بهذه الكلمات الشعريه التي سوف يرجيها. في تفاصيل أماني يسرد الشوق المبين، قصة النضج الجميل الثالث والأربعين. عاشت الأيام فيها ارتحالا للخيال، من ديار الحلم حتى حط في أرض اليقين. روحك روح اتحاد يا إمارات الوصال، يا بلادا قد تعلت بعطاء المخلصين. للإمارات نغني، للإمارات نغني، للنساء للرجال، للزمان للمكان، للوفاء للحنين. الفلاحي الفلاحي ذروة المجد وسنامه، الفلاحي ذروة المجد وسنامة، ساس فخرة واعتزازة واغتنامة.
الفلاحي رئيس الدولة خليفة، الفلاحي رئيس الدولة خليفة، ومحمد والشيوخ بكل كرامة. الفلاحي شرف الحفل بحضوره، الفلاحي شرف الحفل بحضوره. شيخنا حمدان، شيخنا حمدان السامي مقامه. عشت يا أرض الإمارات الفتية، عشت يا أرض الإمارات الفتية، أرضنا أرض الشهامة والكرامة، أرض زايد يا غلا منهاج زايد، أرض زايد يا غلا منهاج زايد، قام بالقايد خليفة وحزامة، صاحب الطولات وخالد محمد، ملهم الأجيال في فعل وكلامة. دام عزك، دام عزك يا إمارات المعالي، دام عزك يا إمارات المعالي، بشيوخك وبشعب مغضي نظامه. يا بلاد العز، يا بلاد العز في عشقك ترنم، يا بلاد العشق في عزك في عشقك ترنم، كل شاعر واظهر اشواقه وغرامه. كلنا جندك، كلنا جندك، ورب الكون يشهد لين به لغلى وطن درع وحسامه. كلنا جندك ورب الكون يشهد لين به لغلى وطن درع وحسامه. للإمارات الوفا صافي مجرد، للإمارات الوفا صافي مجرد، والقيادة هالوداء وفخر التزامه. احترامك يا بلادي صار مشهد بالسلوط نترجمه ونرفع سلامه. مسلم. سيدي، هو فن من الفنون التي تشتهر بها قبيلة لينبه على نطاق واسع، وهو فن يرمز للعزة والإباء، إنه فن الرسحة. راية المجد فوق المعالي، راية المجد فوق المعالي، لابتي يا الصقور الولام، الإمارات أول وتالي، صيتها الورد ونفل الخزام. في هذه الكلمات الرنانة تدخل هذه الفرقة لتؤدي فن الرسحة. Let's go.
إذن كانت هذه هي الرسحة سيدي، ولا يكتمل عنصر النجاح مع فن الرسحة إلا بفن آخر من الفنون الشعبية الجميلة لقبيلة نبه، وهو فن العازي، والذي سيؤديه الفنان منذر مبارك الجنيبي من كلمات الشاعر أم عيسى الجنيبي. واسم الإمارات اشتهر دار المعزة والفخر، اسم الإمارات اشتهر دار المعزة والفخر، زايد بناها بالفكر حب الشعب نال وكسب. والمسلمين تكبر ياه يواب، والله يواب، الحمد لله المعين، خالق عباد موحدين، أرسل لنا طه الأمين، قرآنه خير الكتب، صبيان يكبر الشيب. الله يواب، ببدأ بتحية والسلام، توصل لعالينا المقام، راياتهم فوق الغمام، بين الثريا والشهب، صبيان يكبر الشيب. الله يواب، اسم الإمارات اشتهر، دار المعزة والفخر، زايد بناها بالفكر، حب الشعب نالوا كسب، صبيان يكبر الشيم. الله يواب، خليفة نسر الخيرين، الوافي الحر الفطين، يحميك رب العالمين، يا فخرنا عالي النسب، صبيان يكبر الشيم. الله يواب، يسلم أبو راشد شهم، راعي المعاني والكرم، يلي احتمى به ما ندم، مثل النهر يجري ويصب، صبيان يكبر الشيب. الله يواب، وخالد محمد أسد، والهادي الدوله سند، شامخ وراسخ كالوتد، شيخ وللعليا وثب، صبيان يكبر الشيب. الله يواب، كل الشيوخ عدنا صقور، نفخر بوافينا الشبور، تقديرهم حب وشعور، واجب على كل الشعب، صبيان يكبر الشيب. والله يواب، حنا الجنيبي كلنا، أسود نحمي ديارنا، نفدي الوطن برواحنا، ما ننثني وقت الطلب، صبيان يكبر الشيم. الله يواب، آخر كلامي والتمام، صلوا على خير الأنام، يشفع لنا يوم الزحام، حظه لمن بيده شرب، صبيان يكبر الشيب. Thank you.
عرف البحري طبل المره اللي جايه ها عرف البحري أنا البحر في أحشائه الدر كامن أنا البحر في أحشائه الدر كامن فهل سأل الغواص عن صدفاتي لارتباط قبيلة الجنبة سيدي بحياة البحر شأنها شأن بقية قبائل الوطن الغالي كان لابد من وقفة مع الفلكلور البحري يا دار الشيخ خليفة أبو سلطان يا دار الشيخ خليفة أبو سلطان جينا وزرناك عصرية والفن الإماراتي ترى بارز بشلات بحرية هذه الفرقة فرقة الفلكلور البحري
بهذا نصل بهذا نصل إلى ختام هذا المهرجان. شكرا لكم سيدي سمو الشيخ حمدان بن زايد آل نهيان ممثل الحاكم في المنطقة الغربية على تكرمكم بالحضور إلى هذا الحفل الذي نظمته قبيلة لينبه. شكرا لكم سيدي، وكل عام ودولة الإمارات العربية المتحدة ترفل بثوب العزة والكرامة. نعم، فحب الوطن ما هو مجرد حكاية أو كلمة قال في أعذب أسلوب. حب الوطن إخلاص، مبدأ وغاية تبصر بها عيون وتنبض به قلوب. شكرا لكم سيدي على حضوركم إلى هذا الحفل. سمو الشيخ حمدان يغادر الآن.